ركوة، كافيه لاتيه، امريكانو، كبسة او كبستين، نسكافيه. ب 11 قرن من التنقل حول العالم. ثاني اكثر مشروب بينشرب بعد المي حول العالم. اكثر من 4 مليار كباية او فنجان قهوة بينشرب يوميا حول العالم. منامي 90% من الكبار بيشربوا نوع من انواع الكافيين يوميا. وعم نحكي هون عن اكبر مستهلك للقهوة بالعالم، فنلند، بمعدل 12 كيلو قهوة سنويا للشخص الواحد. ادمان قهوة، ما فيك تفيق الصبح من دون فنجان قهوة، وما فيك تبلش ليلتك من دون فنجان قهوة. تشيرز على الخبرية. يا ريحة راس مع نهار مثمر. منامي حاليا كل لحظة في 15,000 كباية قهوة عم تنشرب، وهيدي 15,000 واحد. وهون مش بس عم نحكي عن قهوة الركوة العربية، عم نحكي عن البلاك كوفي، النسكافيه، وكل انواع واشكال القهوة، واللي عم تشغل اكثر من 130 مليون انسان بين زراعة ومعامل وتسويق وغيرها. هيدا الفنجان او الكباية مع لون بين البني والاسود، اعجوبة وقصة حب تاريخية بينه وبين الانسان. ولكن قصة هالحب بلشت بين القهوة والمعزة، واختفنا هالحب من المعزة. فشو هالقصة الحب الغريبة بيناتهم؟ وهل القهوة وتحديدا الكافيين هي نوع من انواع المخدرات؟ كيف انشهر وانتشر القهوة حول العالم وعلى مر السنين؟ وشو هالحروب الغريبة اللي صارت؟ اللي فيني اقول لك يا مونامي انه القهوة هي سم. شو؟ ايه مونامي، مثل ما عم اقول لك سم بس مش للانسان. حخبرك كل شيء مونامي، ولكن قبل ما تنسى تشترك بالقناة وتفعل الجرس ليوصلك اي فيديو جديد. اذا حابب تتابع اخبار القناة فولو على الانستغرام، الروابط بصندوق الوصف. وهات لنشوف حقيقة اليوم، حقيقة تاريخ القهوة، حقيقة سمها وحقيقة ادمانها. اول شيء وقبل ما يقوموا علينا العالم، يعتبر الكافيين المشهور الموجود بالقهوه كسيف دراج، يعني مخدرات امنه، ويعتبر من المنشطات للانسان مثل البنزين الحيوي للبشر، واللي ساعد كل البشريه بتحمل اعباء الشغل، اعباء المجتمع، ومش بس بعصرنا ولكن من زمان كثير. من قد ايه يعني وكيف انتشر؟ خليك معي منامي. كل شي بلش بالقرن التاسع، هذا حسب ما بتقول الاسطوره، مع معزية حشريه باروميا شرق افريقيا يعني باثيوبيا، لما صارت تاكل من نبته القهوه واللي كانت مفكرتها توت احمر، وصارت كثير انرجيتك، مفعمه بالحيويه والنشاط، تركض وتنط. فاجى راعي معزه اثيوبي اسمه كالدي، جرب يشرب شي بقلبه هالحبوب اللي اكلت منه المعزيه، ولقى شي كثير عظيم فيها، لقى حاله هو كمان مفعم بالنشاط، فبلش يشتغل على تحضير القهوه، وكمش هالحبوب واخذهم لراهب وخبروا عن قوه تاثيرهم على الانسان وعلى الحيوان. ولكن هالراهب راح رفضهم وحرقهم، ولما اجى حرقهم طلعت ريحه غريبه، منا ريحه توت احمر لما يحترق. فاستغرب هو والرهبان القراب منه، جاب كميه تانية منهم اخذهم وخلطهم مع المي، وهون ظهر اول فنجان قهوه بالتاريخ. كتار رجحوا انه هاي الخبريه منا تاريخ، هيدي اسطوره، ولهلا اول فنجان قهوه انعمل بعد منه معروف وين وايمتى، ولكن هيدي هي الخبريه الشائعه. اكيد منامي مع الوقت اثيوبيا اكتشفت القهوه، ولكن مش معروف اذا هي اول مين اكتشف القهوه. فهيدي وحده من الخبريات. وخبريه تانية بتقول وبتاخدنا على العالم الإسلامي على القرن العاشر مع العالم الفارسي الرازي، واللي حكي عن تأثيرات القهوة الكتير قوية على الإنسان. والمشروب بوقتها ما سموه فنجان قهوة، سموه الكبلة، وأصول هالكلمة هي الكوفي ولكن بغير لغات. فاعتبروا الفرس من عشاق القهوة، وعم نحكي هون بين القرن العاشر والقرن ال15. وفي إثباتات كتير واضحة بالكتابات القديمة بين عالم وبين علماء كتبوا عن استهلاك القهوة الكتير كبير بهديك الفترة. فبعض العالم بيقولوا إنه الفرس هن أول من اكتشف القهوة، وإنه خبرية القهوة والمعزة هي عبارة عن خرافة، ولكن لهلا ما في اي اثبات واضح انه المصدر كان من عندهم. وبغض النظر مين اللي اكتشف القهوه، وصولا للقرن ال15 تحول اسم فنجان القهوه من الكبله للكبوه، وهالموضوع بسبب تاثيرات الحقائب اللي اجت من بعد الفرس، وبسبب التغيرات الاجتماعيه والمفاهيم، وظهور طريقه جديده بتحضير القهوه. فباوساط القرن ال15 ظهر استهلاك كتير كبير لماده القهوه، وهالمره اجت من مجموعه من الرهبان الصوفيين باليمن، واللي انعمل عنها احاديث طويله عن حبه القهوه وعن تاثير القهوه. فسموا هيدي الحبه القهوة بون، شيء قريب لكلمة البن، وغير عالم سموها بون شام. وحسب كتابات يمنية كان مكتوب انه تم اكتشاف القهوة عن يد الشيخ عمر باليمن. وبتقول القصة انه كان عم يمشي بالصحراء وكان كتير تعبان وهلكان وما قدر انه يكمل، فلقى نبتة القهوة فصار ياكل منها، ولقى طاقته زادت وقضى الطريق كله عم ياكل قهوة ويمشي، حتى جاب منها الحبوب على اليمن وعرف اليمن كلها على حب القهوة. وقال انه قدر يتحمل هالمشقة كلها بسبب كون القهوة منشط، وانه هالقهوة انقذت له حياته. فمن فوائد القهوة كانت مساعدة المسلمين برمضان انه يضلوا فايقين كل الليل لحتى يقدروا يصلوا. عم نحكي هون عن فترة حرم فيها شرب الكحول للمسلمين، فكان الشعب بده بديل، وجه هون البديل واللي هو القهوة. فصار شرب القهوة شائع كتير بهالفترة، قدروا انتجوا كمية وبلشوا يصدروا لبرا، عملوا كتابات عن فوائد القهوة وقد ايه هي صحية. طيب بس انت قلت لنا انها سم قاتل، حخبرك منامي، خليك معي.
مزبوط، سم قاتل بس للحشرات. يعتبر الكافيين كمبيد للحشرات. لك لا، ما يعني عم تشرب بيف باف، هي شيء ثاني. هو صحي لنا ولكن سم للحشرات، لان بيأثر على الجهاز العصبي اللي بيؤدي انه يموتوا قبل ما ياكلوا كميه كافيه من هالنبته. ولكن بالنسبه لنا وككائن اكبر يعتبر الكافيين كتجربه حلوه، واكيد حنعيش من بعد ما نشربها. فهيدا السم انتشر لمكه، مش السم الجسدي، سم اجتماعي. انتشرت فكره القهوه بشكل رهيب، فصار سنه 1511 شرب القهوه بمكه كثير رائج، وبلشت تفتح القهاوي خلال لعب الالعاب والاحاديث الشيقه. ولكن هون بلشت المشاكل، يعني صار شرب القهوه بهيك محلات مصدر مشاكل. فطلع بوقتها قرار منع فيه شرب القهوه واستهلاكه، واعتبر جرم مصير اي انسان بيتعامل بالقهوه او بيشربها الموت، وطبيعي باي منطقه ممنوع مرغوب. فبلشت تجاره واستهلاك القهوه بالسر، تهريب، وضل استهلاك القهوه والتجاره فيه وتهريبه سري لحد ظهور السلطنه العثمانيه من بعد ما سيطرت على اليمن سنه 1536. وبسبب السلطنه العثمانيه وصلت فكره القهوه على الدول المسيحيه، على المناطق باوروبا. فشهدت اوروبا ولاول مره لفكره القهوه، وكونه امتداد السلطنه العثمانيه بوقتها بيوصل لاوروبا وبيقطع باسيا. فسنه 1550 كان اول فنجان قهوه بينشرب بسوريا، وبلشوا استهلاكها. عند الاتراك صارت من اهم الاستهلاكات اليوميه، ووصولا للاوروبيين وخصوصا التجار الكبار اللي تعرفوا على القهوه شافوها دقوها وكتبوا عنها. بالوقت اللي السلطنه العثمانيه كانت عم تهجم على مالطا وخسرت بحربها وخسرت عدد من جيشها بسبب فرسان جون بمالطا، وبهالحرب تعرفوا على القهوه. سنه 1600 ثوره القهوه انتشرت باوروبا وفاتت على اكبر الدول من فرنسا لهولندا، انجلند، ايطاليا، وخصوصا هولندا اللي اهتمت كثير بالقهوه. وبمحاوله تمت بنجاح قدر التاجر بيتر فاندر بروك يأمن نبته القهوه للهولنديه بمهمه كثير صعبه بمكه بسبب تحريمها للقهوه. ونعرف بوقتها انه اي حرب كانت تقوم كان اهم شيء انه اي ارض فيها زراعه نبته القهوه لازم تنحرق لحتى ما حدا ياخذ هالنبته ويزرعها عنده. كان بوقتها كنز القوي اللي بيحافظ عليها، كنز من الكافيين قدرت الهند انها تحصل عليه. قدرت توصل لزراعة القهوة من وراء حج هندي خبى نبتة القهوة بتيابه وضلوا ساحب فيه على الهند، من مكة للهند، وبلشوا زراعة. بعدين صار من الهند لمكة يصدروا، ازرع وتنتج. ولحسن حظ الهند كانت نبتة الكافيين هيدا المناخ اللي بدها اياه، بس عدا هالموضوع بإنتاج كمية كتير كبيرة من الكافيين ومن القهوة مثل سريلانكا وهولندا. ولكن هالدولتين مش بأراضيها، بأراضي مستعمرتها بجنوب الهند وبإندونيسيا. يعني عم نحكي على مناطق اللي بتوقع تحت خط الاستواء، بالمناطق الدافية. فبلش بالتالي انتاج القهوة بمستعمرات فرنسا لحد ما بسنة 1645 انفتح اول كوفي هاوس بالشكل الاوروبي اللي بنعرفه باوروبا بفينيس. ومن بعدها بلش انتشار فكرة الكوفي هاوسز بكل القارات وبكل البلدان، وانتشر بانجلند لحد ما سنة 1675 قرر الملك تشارل الثاني بتسكير كل الكوفي شوبس وكل الكوفي هاوسز بسبب اعمال الشغب اللي طلعت من بعد الحرب الاهلية بوقتها. ولكن تسكير هالمحلات زاد الشغب ما خففه، وصارت الناس تطالب باعادة فتحهم. فرجع عن قراره وفتحهم، وصارت هالبيوت الصغيرة هي ملقى لكل المفكرين والعلماء والفلاسفة بانجلند وفرنسا وغيرها، لدرجة انه حتى المسيحية كانوا اول فترة مايلين لمنع القهوة عن العالم. ولكن مطالبة الشعب والاستفتاءات اللي طلعت سمحت لهم. فرنسا برعت بانتاج القهوة، ايطاليا اخترعت كذا وسيلة لانتاجه وكذا طريقة لعمله، مثل الاسبريسو، الكابوتشينو، الفرابوتشينو، معكرونة، سباجيتي، كريستيانو رونالدو، لا هدول غير شيء. ومع ظهور الالكول بوقتها بكثرة صار ينعمل حملات لتشجيع شرب القهوة عن الالكول كبديل عن الالكول، وضل انتشار زراعة وانتاج القهوة لحد ما تربعت على عرش ملوك القهوة. ايه مين هي؟ ايوه برافو عليك منامي، بندا فاكس عم تفيدك. صحيح، البرازيل. سوبر برازيل. البرازيل انشهرت بكثرة انتاجها وبنوعيتها باول فترة ل 1850، وبفترة 100 سنة لقدام لحدود ال 1950. بفترة هال100 سنة صدرت البرازيل قهوة للعالم كله قد ما صدرت باقي الدول كلها لكل العالم مجموعين ببعضهم. وبلشت باقي الدول اللي بتوقع تحت خط الاستواء حسب مناخها اللي بيسمح لها المناسب مثل كولومبيا واثيوبيا والهند انها ترفع نسبة انتاجها لحتى تلحق الربح. ولكن ضلت البرازيل بالصدارة بانتاج 1/3 من انتاج العالم كله. ايه بس اي نوع قهوة عم يزرعوا واي نوع عم ينتجوا؟ القهوة هي انواع اصلا؟ ايه منامي، في كتير انواع من حبوب القهوة ولكن اشهر 4 هن الارابيكا، الروبوستا، الليبريكا والاكسلسا. الاكثر انتشارا حول العالم هي الارابيكا لان الكميه الاكبر وبالتالي الارخص. طيب هلا كل وقت عم نحكي عن القهوه، شو قصه النسكافيه؟ اخبرك منامي، ولكن ارجع معي لل 1867. ستوب.
رجوعا لورا، بلشت خبرية منشقة عن القهوة واللي هي النسكافيه بسويتزرلاند، لما انسان اسمه هنري نسلي لما بخلطة رهيبة من دقيق القمح، حليب وسكر وقهوة انقذ طفلة جارته من الموت. فهيدي الفورمولا من المزيج سحبها واخدها على لندن، بلش يبيعها التكوينة وانشهر كتير لحد سنة 1901 بنى مصنعه الخاص، بلش يعمل مزيج ويصنع ويصدر لحد 1937 ظهرت النسكافيه، يعني الكافيه تبع الرئيس نسلي. هاشتاج بديهيات. وكان عبارة عن قصة غرام بين النسكافيه وكتير من الناس، وبلشوا براندات معروفين يطلعوا، هيرتا، ماجي، نسكويك، يستعملوا هالمزيج ويعدلوا لحد سنة 1988 دخلت على الخط شركة راوند تريز وبلشت تصنع باستعمال هالمزيج الكيت كات، سمارتيز، بلاك ماجيك، بولو، وبلشت نسلي تنتشر أكثر وأكثر حول العالم لحد ما صارت عالمية. فتشيرز نسكافيه. حاليا مونامي صيت انتشار وشرب وقوة وأهمية القهوة أقوى من أي زمن قبل، وبما أنه هالقد منتشر كيف بالتحديد تأثيره على صحتنا؟ ببداياته كان العالم بتفكره مخدر بسبب تأثيره الغريب على الإنسان وتنشيطه للجسم، ولكن دراسات أثبتت وأكدت أنه ما عنده تأثير سلبي. وجود الكافيين منه مثل المخدرات، ولكن أكيد باستهلاك ضمن المعقول، مش بكثرة يعتبر كتير آمن. بمعدل يومي يعتبر صحي 3 كبايات، وبمعدل كل كباية يكون فيها حوالي 100 جرام من الكافيين. طلعت احاديث تحكي انه القهوه بتاثر على عدد الولادات بتاثيرها بجسم المراه الحبلة، ولكن ما في اي دراسه بتجزم هالموضوع، بل على العكس القهوه عندها فوائد كثيره، فوائد لجسم الانسان اكثر من ضرر له. دراسات اظهرت انه اللي بيشرب قهوه بيعيش كثير بسبب احساسه بالبسط وبالطاقه، وكلنا بنعرف انه اي مرض مشكلته بتبلش نفسيه، بس اكيد ما في شيء بالحياه كلها هو دائما بوزيتيف، عنده شوي تاثيرات سلبيه خصوصا بالكميات الكبيره، وممكن هالكميه الكبيره انها تقتل الشخص. حسب الدراسة اللي بيشرب بين 70 وال 75 كباية قهوة الموضوع بيؤدي للموت، ولكن ما بعرف ليه حدا بده يعمل هيك. فمن المعروف والمنتشر انه القهوة بتعطي تأثير كتير حلو على الانسان، بتعطي شعور بالرواق، 30 دقيقة من ترويقة الراس، وبمفعول من الطاقة ممكن يدوم بين الساعتين ونص و3 ساعات. طب هال3 ساعات عمول برمي على قناة باندا فاكس، فعل الجرس ليوصلك اي فيديو جديد، اشترك بالقناة، حضر كل الفيديوز اللي قبل، وانطروا الفيديو الجاي. شكرا على المشاهدة وبشوفكم بهذا الفيديو الجاي.